بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم، يا قدوس يا سلام يا عزيز يا جبار، يا خالق يا مسور يا باقي يا وهاب، يا قريب يا معيد يا حميد يا عظيم، يا شكور يا شهيد يا محيي يا شفيق يا مونس يا جليل يا خبير يا بصير، يا حفي يا مشكور يا غفار يا قهار يا صادق يا صادق يا مجير يا قاهر يا عاصم يا قاسم يا قاسم يا غني يا مغني يا مرتجى، يا قيوم يا واحد يا سمد يا قدير يا والي، يا مقسط يا علي يا خافض يا حافظ يا قادر يا عليم، يا عليم يا حكيم يا معتي يا رشيد يا نور يا مقيت، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين، فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. لا إله إلا الله سبحان العظيم العليم، لا إله إلا الله سبحان الستار العظيم، لا إله إلا الله سبحان العالم الغيب، لا إله إلا الله سبحان الحميد والمجيد، لا إله إلا الله سبحان الحكيم القديم، لا إله إلا الله سبحان الصادق الوعد، لا إله إلا الله سبحان الحنان المنان، لا إله إلا الله سبحان الغفور الشكور، لا إله إلا الله سبحان الملك المقصود، لا إله إلا الله سبحان ذي القوة المتين، سبحان الله الحمد لله الله أكبر، سبحان الله الحمد لله الله أكبر. هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدد، يحسب أن ماله أخلد، كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة، نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة، إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. اللهم رب الناس أذهب البأس اشف أنت الشافي لا شافي إلا أنت، شفاء لا يغادر سقما. اللهم إن
إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. اللهم اغفر لي واهدني وارزقني وعافني.